لي يا بسام، ايه اخبار بقى الشريط الاخراني بتاعك وكلمات الاغنيه؟ والله يا احسان الكلام الاخير مش عاجبني. كلام انت كمان اللي مش عاجبك وشرايط ايه؟ هو انت يا ابني حد بيشتري شرايطك غير قرايبك؟ تصدق امبارح شفت واحد غريب اشترى لي شريطين؟ والله لو دورت على اصله يطلع اخوك. اسمع اسمع كلامي ونصيحه، نصيحه بقولها لك وحياه الشده اللي انا فيها. والله انا في شده، عناية باظة. شدة حلوة، شدة عسلة. اسمع اسمع، قول هيموتني. أنا ما بهزرش، أنا بكلمك بجد. أنا بسمعك بجد. لا، في شباب بتسمعك وفي مسؤوليات، نقي الكلام اللي أنت بتغنيه عيب. أنت مالك أنت ومال الكلام؟ لا يا بابا، أوعى تكلمني عن الشعر والشعراء. الحق، ده بنتكلم عن الشعر. مش تحوش الشعر اللي باعه على راسك الأول. طب اثر معايا عشان انا غبي. ها ايه؟ انا غبي ما بهزرش، اثر معايا. طب معلش بس ما تزعلش، تعالى انا عايزك. لا بتغني كلام وحش. طب انا عايزك. طيب لا لا لا، عيب عيب. معنى كده ان انت ليك في الشعر؟ الحمد لله. طب يعني ليك دواوين في السوق؟ لا، هي قصيده واحده. كل المشكله دي على قصيده واحده؟ ايوه بس محترمه، فيها معاني، فيها احاسيس، مش كلام فاضي زي اللي بتقولوه. القصيده دي اسمها ايه؟ أممكن. ممكن؟ اه ممكن. اشمعنى ممكن يعني؟ انا مش كاتب ممكن ولا يمكن. انا قفلت الباب عشان نروح بقى. ممكن ممكن. طب نسمعها يا بسام. اسمعوها. ممكن تسمعوها وتسرقوها ولا هتسرق؟ هنسرق ولا هنعمل حاجه يا سيدي؟ بقول لك حاجه، الجمهور هو اللي هيحكم، احنا مش هنحكم. بالظبط. انت تقولها وهي تبقى في السماء يا تبقى في الارض. وانا عارف انك هتبقى في الارض. اتفضل قولها. حبيبتي حبيبتي تعالي خدي. انت يا بنت عاوزك. يوه أممكن يا ساكن القلب، يا ساكن القلب وجالسة أنت وراء بابه. افتحي افتحي، البوليس بيجري ورايا. اصحابي اتخض، الله يحرقك انت وأهلك. يوه أممكن. برافو برافو برافو. ربنا يا رب يا رب يخليك لوجوه جديده دايما. وجوه جديد ايه؟ انت النجم القادم يا حياتك يا باشا. الله يبقى افتكر الكلام ده. ربنا يخليك يا باشا. انت اللي هترفع الاغنيه المصريه فوق. ربنا يخليهم لك يا رب. ربنا ياخدك يا باشا. متشكر قوي يا باشا، متشكر قوي. في شويه برسيم بره لو الخروف جعان ولا حاجه. ايه رايك يا حقود؟ يا حقود. تصدق بالله؟ لا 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 الله. هو مش في واحد عظيم اسمه أمير الشعراء؟ طبعا، أحمد بن شوقي. أنت بقى غفير الشعراء. ولي الشرف يا باشا.